Réglé réglé كيما يقول لك حنا ما يهبش الزين، المهم الزيت. السلام عليكم. الله كلبس يقول لك حال خير خاوتي، والله اقسم. حيك ارحب ارحب خاوتي، والله لازم نلبس تريكو الكحل هذاك يا نظن، parce que هكذا يتبان عندي جبهه، راني نبان جبهجي، فاهم؟ راني نبان جبهجي يا اخ. حيك مقود كاع اول يا اخ، شتو اول l'équipe. بس يكون الكحل هذاك شباب يا اخو، في هنا شغل cool شباب classe. ايه يا وليدها. Classe يا اخو. ارحاب راح فرار راح. السلام عليكم خاوتنا الاعزاز، ارحابوا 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 خاوتي. بصح هكذا نبان bandit، هكذا نبان bandit الحاج مليحه، فاهم؟ اروح réglé réglé انت بالكحل نبان classe، نبان انسان شغل حطه بزاف ذو مبادئ واخلاقك، فاهم؟ هاو هكذا خير هكذا خير. Ça va شويه l'équipe انتيك خاوتي، ارحبوا ارحبوا ارحب ارحب يا اخو، ارحب فرار ارحب. خوتي وقيلا نلبس الكحل اروا كدا، فاهم؟ هيك déjà بداو باروا كدا منا مليح. ارحب ارحب والله عليك déjà بداو جبنا l'équipe. وش رايكم يا اخو؟ وش رايكم l'équipe؟ حيك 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 باك مقودة يدعموني شغل دعم داعم. اوه اسلام العزيز، اسلام لا يا اسلام تاع الشات. يا واحد ال bandit، يا واحد ال bandit يا يا واحد ال bandit. صح قلنا اني انتيك هكذا خاوتي، ما كان لا. عبد الباس شكرا خو خاوتي، اني نبان انتيك هكذا يعني يا جا هذا وقت جا. انا والله ما ايه يا ديك تاع الجزائر. تعال عند فيا ما فاهم. اقسم بالله اقسم بالله غير تريكو ملي خرجت عاد ثلاثه هو في الطوموبيل فتو معايا من الدار. يا اخو انا ماشي الحال. لا ماشي يا اخو. عباك سبحان الله غير طلعتك عند بالي حنين. لا parce que هي ما تلبس لي كنت ماشي. لا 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 شغل لا حبيت تقصد نتايا هكذا. اصبر راه شوف شوف خو شوف شوف شوف. لا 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 والله ما تخاف ما تخاف. لا لا اسمع باش نفهمك. انا نهضر معاك. هذاك منير اللي دالك اروى، ماشي انا جيت دور لي ودالك اروى، انا الدور اللي بحاني. عجبتك هكذا، عجبتك la réponse، عجبتك la réponse. راك فرحان دوكا، راك راضي على روحك دوكا، راك راضي، راك راضي على روحك. خرجت شابه تصويره بصح هي شكون؟ والله غير بصح normal normal. لا لا انا اصبر ال ChatGPT دارك. عاود دور على عاود دور شوف حاجه. حكي لي علي تبع. وشنو انا قاعدين للزوج سما قد في الطول كيكونوا قاعدين كيكونوا قاعدين فاهم. ماشي شغل عاونك على بالك ChatGPT عاونك دارك طويل. احلف والله ما كتبت له اعملني طويل. لا لا خدمها سيد يا اخو، خدمها سيد. ماشي هذا اللي خدمها. شوف اللي خدمتها officiel هو اللي خدم لي تاعي. هو يخدم لك تاعك كيفاش دايره شغل؟ ارحب يا بن بحر ارحب. شغل تاعك مخدومه يا حياك حياك حياك. ارحب ارحب. انت ليه جيت؟ لا يا اخو اللي زعما عبوك شي يدير بن بحر، عبوك شي يدير مونير زعما شغل عندي النيف. ما تقوليش جيت زعما يهبط لك direct، زعما ما تقوليش علاش جيت زعما نجيب رضايتي. اسمع اصبرك شويه دقيقه. وراه صايش ساشا مش كاش ياخذ لي مع باك اليوم ياخذ البحر وهذه. نجيب لك ساشا، نجيبها لك ساشا، نجيبها لك. جيبها لي يا جيب ساشا. ساشا هاي رؤوف، هاي ساشا. السلام عليكم خويا. رؤوف انتيك خو بيا. انتو كيفكم؟ شو الاخبار؟ رؤوف سونسمري. بلا ما يسمعنا ينحرشوا به، يبدو نحرشوا به. شكون هذا؟ سيد طلع معنا. هاك شوف يا اخو. لا لا سيدي انتيك. لا لا، عنده الحق يا اخو، خرج شوية. Réglé يا اخو، وش بيك؟ انا طحت يا أخو. اصبر رؤوف، اصبر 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 رؤوف، اصبر. اصبر خويا خويا خويا. وشو خوك خوك خوك؟ خويا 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 تاع الدار، خويا في الدار. قول والله. والله غير خويا. جالي en famille، وليد جا en famille يا اخو. اخو قلت لي هكذا، قلت لي نطلعوا live عائلي، فاهم؟ نجيب زيزو. علاش ساشا هاك انت اختك ساشا اختك؟ لا لا. لا لا، مش اختي، لا لا. اه صح. لا. وش رايك يا ساشا؟ كيفكم؟ شو الأخبار؟ لا باس. أنا منيحة الحمد لله، أنتم شو منيحة. أخباركم؟ والله انا ايضا منيح. إن شاء الله على طول يا رب تضلوا منيح. وش ساشا. تقول لك شوية؟ نعم. رؤوف رؤوف، كيف كنت نطلع لك ساشا خلي. ساشا، مشي قلت لك زيدي ما زيديش تهضري مع اياد. قاعد تزربو، قاعد تزربو. Réglé réglé. بدنا نروق شوي، بدنا نروق يا جماعة، بدنا نروق. الروق الروق يا جماعه. ساشا ما تكسرش راسك، انا استكلف، انا استكلف. رؤوف. امور تحت السيطرة. رؤوف. الاضاءة راهي مليحة في الاستوديو، مليحة الاضاءه. على وشك دير زعما، وشك دير عباك وش خصك يا اخو؟ خصك ضو من اللور، يعطوها backlight. والله sérieux مانيش نحرش يا اخو، والله العظيم، والله لا. شوف شوف، تبعني bien تبعني bien، هكذا كيك تشوف فيا، ماكش حاس ضوء يضرب منا، ضوء منا يا اخو ما تبانش. منين؟ لا، مشي من côté واحد. Justement شو شاني داير؟ والله بصح ايهاب، دير الضوء، سي ديرها موراك شويه، فاهم؟ Parce que كاين منه وكاين منه، كاين en face. لا لا لا، ديرها، دير وحده موراك وحده من côté، هذا ما كان، هذا ما كان. خلاص، من بعد فهمني كيفاش نديرها الضو مورايا، ندير الضو مورايا. خلاص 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 خلاص. تلعبوا جولة احكام؟ يلا. هيا هيا خويا تلعب معايا l'équipe تكبيس نار باب الزوار. تكبيس نار باب الزوار. كاع. ارحب يا prof. هكذا هكذا، خليها هكذا. لا لا، انتوما هكذا، خليها هكذا. Accepté accepté accepté. في ثلاثة، شو شو شو. لا، في ثلاثة عادي، لا، في ثلاثة. الدعم تاعي راح يا اخو. يا اسلام، راك حطيتها خارج البار. اصبر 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 اصبر. اغرم لي اغرم لي يا اغرم لي يا اخو. كبس الفيديو، كبس الفيديو. اسلام عاودها عاودها، اسلام عاودها يا خاطرنا تكبيس، خاطرنا ثلاث خطرات. اسمع، جولة رسمية خوتي. لا لا، ماشي جولة رسمية. لا، خاطرنا جولة ثلاث خطرات. رسمية. انا وشي هذيك. تبع رسمية الدعم خوتي. يا اخو، نشقفك انا الحاجة. وهنا بن بحر، وهنا اسطورة، هنا بن بحر اسطورة البرنامج. هكذا الحاجة. هاني نهضر معاك. وانا كان هنا ماشي اسطورة البرنامج. انت ابو كيك. ابو كيك، معلش معلش. أيوة. شو الصوت يا اخو؟ حيك يا عبد البست. ça va ça va، راك تدعم رؤوف. اني دعم. اسمع، مقبله منير كان طالع معاه وحده. اسلام صاحبي، اسلام صاحبي، اسلام. اسمع اسمع، يا اخو مقبله دعمت وحده كان طالع مع منير، magnifique. فكرتني، اصبر اصبر، نحطوا هذا هنايا، نحكي معاك منه. انت كيفاش اروى تبعث لها، كيف اروى تبعث لها طيارة وتروح المنير تعاود تبعث له طيارة بدراهمك؟ اك شغل حكم الطيارة قارتها في l'aéroport، عاود دورتها بعثتها المنير، راك فاهم؟ راك تشوف، وبعت له، وش بعت له؟ بعت له شغل انا ما نديقليش يا اخو، تعرفني بلي انا زنده شريكي من الاخر، بصح وشنو شغل والله غير شوية اخويا ايهاب، فاهم؟ بصح انا لا يا سعيد. رؤوف. لا، لا. رؤوف، ماشي كي تدعموا normal، ال problème وين راه؟ بدراهمك. دراهمي يا. رؤوف جبد. Normal شغل. هاتي اروى. شغل مديتهم المنير indirectement، بوندا ضربت. بوندا. Transfert. ضربت بوندا في اروى وراحت عند Non. المنير. انني سلام فاهمك. عليك. كي بعتهم برك ب l'escale. والله دارت escale عند اروى وراحت عند اني فاهمك، اني السلام فاهمك. عليكم. فاهم. اني فاهمك ها. Normal normal، بصح خو normal، انا مطنوخ frère من الاخر. على بالي ابو كيك، باش يكون على بالكم خوتي، هذيك اللي يشرب فيها، لا يشرب فيها هذيك هذه. انا قسم نشري واحد 10 خطرات قرعه كوكا كل يوم. بيك تتبع فينا؟ راكم تتبع فيا يا اخو، راكم تتبع فيا، وش بيك يا اخو؟ اسمع. اهضروا، وش بيكم؟ ساشا وينك؟ والله ما بعرف ليش انتم فاتحين مجال لحدا انه يحكي من الاساس. لا، احكي معنا يا ساشا. إيه يا اسكت علينا، اسكت بدون تشويش. ما هو ما شاء الله عنك ايهاب بالع راديو. والله انا بالع راديو، راؤوف شو بالع؟ انا اكلت كتاب. يلا ساشا، à part ساشا. oui. هي مده وسنين ما شفتك على التيك توك. شو اللي مدة هذه وسنين؟ مدة وسنين. مده كيف يعني وسنين. مدة وسنين؟ هياني موجودة. بس يعني ما طلعنا مع بعض. ايه صح، ما طلعنا مع بعض. ما طلعنا مع بعض. دي جي كيف حدير الاغنية تاعي وكربحني، ما فهمتش يا اخو، هذه العكس. هذه أول ما تشوفوني لابسين، تفضل. ساشا. نعم. اسمعي هالاغنية، اسمعي. تمام، رح représenter القبة وانت التقبة، معك سلطان طراق والبومبا، بومبا شوفك بونتا غوريلا زاكم في حوتة. comme ça، comme ça. اللي جوان يسمعوك الدرويش جوان، نشعل بليشان تقل في الميزان، قصير الطول mais fucking big man، انا الفا وانت بيطا، انا عندي العليطة فسيت لك الخليقة، ندور بسيجار في الماليطة. ما ديرهاش contre هذه ايهاب يا اخو. بتتكلم معي ساشا على اساس اني انا راح افهم. لازم تفهمي يا ساشا، لازم تفهمي شوي. اسمع هنا. انا بفهم، شوف، في انا وجهك بفهم بوكسي. عليكم. عينك gonflées غوريلا. شوف وش تعمل contre، وش تعمل contre؟ انا نكلاشي فيه بغنية تاعو. اصبر دقيقة دقيقه، شكون عنده ال retour خاوتي؟ ال son، ال son صح. اصبر شو ميزو، دقيقة دقيقه، اصبر شو ندير test. oui، عندك عنده ميزو او عندك ميزو عندك، اصبر شو، oui او عندك ميزو je pense. لا لا، اصبر شو نسيت ايهاب، اصبر يو، او عند ميزو، عندك ميزو او عندك يا اخي. هيا رمزي. قالت لي ساشا اللي حاب نتعرف على رمزي، واش تدخل لها؟ نغلق يا غني عيان ولا غني. هاي انا دار accident البارح ياك، ما فتحتش شاش live هادي بكري يا انا. على واه؟ البارح. باش يا اخو moto. راني ما فتحتش live انا بكري. علاش يا اخو؟ سلمت راسك يا اخو، سلمت راسك. الله يسلمك. jet ski، jet ski، ويسوق jet ski في سيدي خو. سلمت راسك يا اخو. الله يسلمك. معليش معليش، ما سلمت راسه، normal، الحكم الاول رؤوف. لا دي ماما، معليش حكم اول، معليش OK خو réglé، قلت تقول لي. عندي 50,000، نوض تدوش. قول لي تشقلب، دوك نتشقلب نطلع منها هكذا. نوض تدوش. صح، ما ديراش بالاغنيه تاعك، فاهم؟ لا ما عليه يا اخو. رؤوف رؤوف تا خويا ما نحكمش عليك، عباك لا، علاش؟ الله يخليك، الله يحفظك يا عباك علاش رؤوف ما نحكمش عليك تا خويا؟ عباك علاش؟ الله يخليك. على بالك علاش؟ ما بالك. علاه؟ parce que راك محكوم من عند ربي رؤوف، واش راح نزيد لك؟ والله الجواب نفسه ما تغير ولا راح شفتي يتغير. يا ساشا؟ شفتي ساشا؟ ارواحي ارواحي، انا وانتي لو وحدانا هذا مش نطلع معاها، باك تبعت لي يا سامحيني ساشا، دنا شو دقيقه. ساشا اغلقي ودنيك، اغلقي. وش بيك الحاج؟ اسمح لي، لا اسمح لي خلاص. لا لا، اذا عندك دوكاتيك. لا، لا، والله غير شوف، لا شوف، لا غلط، اسمح لي والله يا اخو، غلط. اسمح لي. يا ودي déjà يا رؤوف. déjà انا لابسين matchy matchy كذا، منك شو تخسر فيها على بالك. صح، اسمع. ايه لابسين matchy matchy. شوف شوف شوف، la preuve la preuve انه انا راني حاكم l'écran كامل، الله يبارك. راني حكمت l'écran كاع ديك شتي كذاب ولا ماشي؟ شتبني انت كذاب يا اخو. والاسد، الاسد ايه، بعت له اسد صح، ها ها ها. نروح العمري، انا يتسنى فيا، نروح العمري يتسنى فيا. اسمع يلا، اسمع يلا. اسمع اسمع، ابعت لي يا ابعت لي ابعت لي يا اخو. راح. هاي من بعد bye. يلا. اوه يا ان شاء الله. تهلا. يلا، ميزو bye صح. bye. اخويا انت كدير بال casque تعاود. وين شتا هادي خويا مهدي؟ وين قريتها؟ في واسمو مع الفأرة وفي ال lycée. واش يقراو في ال lycée؟ سيد خاوتي قالوا داير casque على بينا نسمعوا. في وين قريتها هادي frère؟ مهبول هذا على بالك. عاد دوكا يتعاود ال son تما، d'accord. ما فورتنايت دوك نجي يا اخو. هذه قرا مع الدارة كهربائية وكذا، قالوا كيك داير casque انا نسمعوا في ال route. لا اله الا الله. قولوا لي بعث لي يا اخو، طلع مع حنين، قولوا لي بعث لي يا اخو، يبعث لي، قولوا لي بعث لي يا اخو. يا اخو قولوا لي بعث لي، يا اخو قولوا لي بعث لي يا ليكي. لا لا، حيك يا مطروخ، حيك. قولوا لي بعث لي يا اخو، قولوا لي بعث لي. لا لا يا اخو، لا لا، شو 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 شو، قولوا لي بعث لي يا اخو. يا مطروخ يا كريم، قولوا لي بعث لي يا اخو. استغفر الله يا رب، استغفر الله. قولوا يبعث لي يا اخو. هلا اطلع معاها وحده، اطلع معاها وحده، اطلع معاها وحده. اصبر شو نجيكي منها، اصبر اصبر اصبر، ندير الفار مليهم في، اصبر ندير الفار. ها دقت لي يا اخو، اقسم بالله فرار. ايه هي الدنيا، ايه هي الدنيا، ايه هي الدنيا. قلت لي منير يا اخو، استنى طلعوا طلعوا مع منير. ها اصبر دقيقة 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 منير، دقيقة نشوف شو داير فيها الاخر. امين امين، ان شاء الله ان شاء الله يا رب. انت من وين يا حبيبي؟ من فلسطين. شوف شوف شوف، تسمى السيد طالع normal، فاهم؟ حبيبي الله يسعدك يا ايهاب، والله على السيد راسي طالع كل normal الجزائريين. معاهم وانا لا لا. اسمع ايهاب، والله العظيم كرم محترم لدرجة كثير كبيرة والله. كيف على راسي؟ حنين. حتى انت على راسي. فاهم يا اخو؟ الله طالع يسعدك يا معاهم إيهاب. السيد والله. تبع مليح، ها تبع مليح. هاك تشوفوا تشاطك وتشوفوا طالع معاه السيد normal، راك شايف السيد normal، وانا صاحبه قدامنا وليد بلاد والعزيز قدامنا. لا لا هو مشهور. ها مين هو؟ رؤوف القاسمي. حنين كيفك؟ high five، high five حنين، high five. رؤوف، حبيبي رؤوف. السلام عليكم. مرحبا. السلام عليكم، ايش اخبارك؟ سلام، لاباس بخير. انت برضو من الجزائر؟ نعم نعم من الجزائر. الله يسعدك. الله تعال يحفظك سلم صاحبي. سلم عليهم. سقسيه سقسيه رؤوف هو منين؟ سقسيه رؤوف هو منين؟ حنين وي عمو عمو، هاي سلم قول لي عليهم. عمو. رؤوف سلام، سقسيه منين؟ سلام سقسيه ابني. منين؟ رؤوف سقسيه منين؟ انت منين كرم؟ شو من اسمك؟ فلسطين حبيبي. الله عليك، تحياتنا تحياتنا صاحبي. الله يسعدك حبيبي. كيفاش حنين؟ لازم إن إلنا محبة وعندكم اسمع، أنا مش عارف أوصف الوصوف محبة الجزائر. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك اخويا كرم. حبيبي. صح يا أخي. يعني أقول لك هان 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 نلعب الكلب. جولة احكام. اسمع، أنا ماليش على التيك توك، هذا بس حنين. لا تلعب معي، هو انت تلعب معي. فتح كيف؟ عشان يتعرف عليك والله، فتح عشان يشوفك. طب لا يلا لا فوت يلعب جولة. معي، يلعب معي، هو يلعب معي، نحكم عليكم انت ورؤوف. ايوه انا يلا وحنين، انت معه. انا وحنين. يلا فوت، حنين، أنا مع يلا. إيهاب. إيهاب يلا، هاي أنا إضافة، بيستك هاي بيستك إضافة بيستك بيستك إلك. بيستك. يلا يا حنين، يلا يا حنين. بيستك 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 بيستك. برونشي نخلي والله يا أخو، زلق وقل طاح. اصبر التيك شوف. توك سحله، التيك توك سحله، ارجع التيك توك سحله، حرام. استنى هلا بجيبه. يا رؤوف. شو الله يبارك، شو الله يبارك. شو الله يبارك، شو الله يبارك يا أخي. نوض رؤوف، نوض نوض، ما بياش قاعد، نوض رؤوف نوض. راني نط خو. راني نط. انتيك. الله يبارك الله يبارك. ولا طلعت، اسمع ماليش على التيك توك، طلعت اخو بالغلط. بالك نطيحوا. مش انت، اسمع، مش انت اللي طلعت. مثل ما suicide على بالك رؤوف بالك. من نطيح بقول ندي blessure واعرة في ال genou على بالك. اي عندي، اي عندي، اي اي اي. كوبيها. تكبيس لي كيف، تكبيس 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 تكبيس. يبدا يبرونشي، يبدا يترومبلي، يبدا يترومبلي. قوية قوية تكبيس خالتي. ولي حب وجالية قوية قباوية. قوية راح كوف ثانية. يلا يا حنين، يلا high five، high five حنين. كرم حنين. كرم. يا غالي. هذه الأغنية تكون تاع رؤوف. هاي تاعت رؤوف. أغنية رؤوف. الحقيقة وانا نجري بالمانيطة. الله. في وجهك مبوكسي، عينك مقوفلي، قولي لا طوكسي، انت يا بوتا مش بوندي، حبني مبرونشي. رؤوف رؤوف رؤوف. والله احلى ناس. غوريلا يبرونشي يبدا يترومبلي يبدا يترونجلي. قوية. تيم والله تيم يا خو. ابو جالية. يلا يا حنين يلا. حنين، حكم لازم الاول. بدنا حكم مستوى. الاول بدنا حنين، مستوى. حكم الاول. شو الحكم الاول؟ ما تحكمش عليها اخو، انا ندير احكام، انا نديرهم من الزوج. زاكي اصبري للتمن، اصبري يا روحي، اصبري اصبري، بترمي اي. راجل. حميد المنفذ يا جو. I love you. خدي قلبي، خدي قلبي يا جاكي. جماعة، my name is جاكي. ابو السند يا غالي. كرم. اسعد، وريهم وريهم اسعد. جاكي بحبك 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 يا روحي. كون شريكي. وش قالت رؤوف؟ ما سمعتش على بالك، والله ما سمعت على بالك. قالت جاكي حبيب قلبي I love you. جاكي. هذه عيانة يا الله يسعدكم حبايبي، الله يسعدكم. ما غير عيانة. تحية من الجزائر. والله العظيم يا ايهاب اخو، اسمح لي يا انا. حبيبتي جاكي، شوفي اضربي على ال double. ايهاب انت زعما تاخذناش تكون فيها. مش مستوى. يا بتكون 20 فيها واحد. فاهم. حرام تضيعي مصاريك. ما تقوليش المكتوب. ولا شنو هذه؟ نوصل. يا سي صح. ورود ورود. وضحت العشرة. جايز ارمي عند رؤوف. ايكارد. هذا ربي. السند. رمى عندي، ارمي عند رؤوف. ابو السند سوي لك شيء، اذا فضحتنا فضحتنا، اذا فضحتنا قدام الناس. مالك رؤوف ترمي لي وردة؟ ارمي لك ورده يا ارمي لك زعما ورده. وردي ورود. انت هاي البوسة انت رؤوف. بدون زي بدون يا حسن زي. عوني. شبسوا شبسوا تشبيس. يا قطعة تراب حر. تشبيس يا جماعة الخير. يا ابو السند اعمل لك شيء. ما تضحكش عليها، ما تضحكش. لازم triple guys. ما تضحكش عليها يا normal normal. ايهاب ال top والباقي فوتوشوب. تسمى في وجهي. انا guys triple وقفاز. تسمى في وجهي. أصبر. حنين حنين. كيف؟ جيت. ارحب يا كين. بم بم بم. triple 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 triple. رؤوف. هاي يا زاكي. guys هذا رؤوف كثير لطيف، تابعوه تابعوه، هيو الدعم الثاني. فينوم. رجاكي بحبك. تدعم تدعم يا حيك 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 طنخ حيك يا طنخ حيك. حيك يا مطلوب بنام. ما نقدرش ما نقدرش نديرها لروحي، ما نقدرش ما نقدرش. حنين جيش ايهاب. ليش عنده جيش؟ ايهاب خسارة ماهوش عندي اللابتوب في الكوزينة، علاش والله نروح ايهاب نجيبه عنده ونجي. مستوى. ايهاب نروح نجيبه ونجي. دقيقة برك، ها اسمع برك. خليني ايهاب روح نجيبه ونجي. اسمع اسمع. قدرت عليا كي عشتش في توفيا افار الوالدة إيه كاش افار الوالدة. اسمع. حلبت عمامة شهدوا بالإسلام، حلبت عمامة شهدوا بالإسلام. ايهاب حنجيبه يا اخو نيجا يا من بحر. ارحب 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 يا دقيقة بحر. دقيقة. حلبة تاع مدامات. اروح اروح. ارحب يا بن بحر، ارحب. بلال العزيز، بلال العزيز، بن بحر بن بحر بن بحر، حيك يا بن بحر، حيك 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 حيك. اقسم بالله غير جحش يا اخو، هيك عندي تليفون deuxième، حق ربي غير غبي يا اخو. حكم الاول، حكم الاول حنين. احكم. احكم احكم، انا اروح انا هنا روح. تبلكي رؤوف. الحكم الثاني تبلكيني انا. الحكم الثالث تبعتي 500 الف اسد. اعطيني حكم منطقي اخر شيء. حكم يلا، منطقي. تفضل. يا ايهاب وش بك يا ليك داقت له ليك، والله غير داقت له ليك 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 داقت له. اصبر ايهاب شوي، لو اصبر سمحت، إيهاب. انت عسول فاعطينا اشي عسول زيك اخر شيء لو سمحت. هي العسول ليك نونورس ليك، ليك نونورس والله غير نونورس ليك. ليك عسيله، ليك عسيله، اروح عسيله، اروح اروح العسول، اروح اروح يا العسول، اروح. ايهاب احكي شيء منطقي ايهاب. تعال يا نونورس، تعال. ما بعطيها احكام، انا عسول يعني. تعال تعال يا عسول. يما يما تعب يا كرم، والله مش طبيعي. والله ايهاب تعال فيش تعال يا منه. عسول عسول. ضيفوا لي بن بحر، ضيفوا لي بن بحر، وضيفوا لي بلال سطايفي، ضيفوا لي بن بحر وبلال سطايفي. هاي احلى منتخب على ايهاب. عسول. كرم خويا ابا عملت لك follow. انا رايح اعمل rond-point. rond. خلص ولا يهمك، تشرفت بمعرفتك ايهاب. كرم حبيبي. الله يسلمك يا كرم، الله يسلمك. الله يسعدك رؤوف، تشرفت بمعرفتك. على شرفت معرفتك 10 أخويا على كرم. 10 بعت لك الله يسعدك. يلا سلامات حنين. قريب قريب حوزوني وين كنت. حرام يا قول والله. الله يسعدك. اقسم بالله يلا زيد بنشوفك. له افون ميت بالضحك. عيط لك. أيوة من بعد. عسول عسيله عسيله، ارى ارى. والله هذا تاع عسول، خلاص خلاص. خلاص خلاص، صح على عسول، صح صح على عسول. مين قال لك عسول انت؟ انا مش هو عسول، مش انا. مين قال لك عسول؟ هو انت قلتي له عسول. بس شو دخل هاد بهاد؟ لا لا، هذا كود، هذا كود مشفر بيني وبين ايهاب، فهمتي؟ هذا ما كان، هذا ما كان، ما فهمتيش؟ هذه انا وايهاب عندنا حاجه، هذا ما كان. المهم بيني وبين ايهاب برك، هذا ما كان. خلص okay. هذا ما كان. راح من بعد شويه حنين. okay. يلا حيك. كان هذه اصبر شو خرت تعرفوا هذه، اصبر. شو هذه؟ شو هذه يا اخو؟ هذه ال refrain يا اخو. رانيا دقيقة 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 دقيقة. وري رانيا ديرها ماتش. هذه انت ماشي دوكا، ماشي دوكا خالد. ما جاش سما، ما جاتش. حيك هايك ارعب. حيك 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 حيك. هايك يا مطنوخ، هايك يا مطنوخ، حيك. كيفاش خو؟ وش كاين؟ اسمع، انا اليوم اي نشفه شويه عندي، على بالك البارح كانت بحبوحه كبيره. اي البارح كانت مشمخه. البارح يا ودي مزرزقه لي يدخل يزلق. البارح اللي يدخل يزلق شريكي، على بالك اليوم ما شكون حميد؟ شكون حميد؟ الله حميد. دقيقة دقيقة، ليك الاخرى، ليك الاخرى، ليك ليك. شكرا. شكون حميد صاحبنا؟ كبيس كبيس. شو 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 يدير؟ double double. حميد ولا حميده؟ double. ان شاء الله. واش واش حميد؟ ريق. كيفاش منير؟ قالوا لي حميده وطالبك. واش خو؟ السلام عليكم. أنا طالبك. واش رؤوف؟ السلام عليكم. خو bien. انا قلت لهم، انا قلت والو، واش كاين غير الخير منير. قالوا لي حميد حميد حميد. ما كاين والو، قلت لهم شكون جايبها، قالوا لي منير، قلت لهم بعثوا لنا المنير. العزيز واش كاين خويا؟ لاباس؟ انتيك منير bien رؤوف خويا، السلام عليكم. سلام خو، انتيك خو bien. لاباس حبيبي bien، درت لك abonné. الله غير bien خويا. واش حميد ماشي الحاله؟ انتيك منير، انا معاها، انا معاها باذن الله تمشي. نقدروا نقولوا بلي فرات. مازال منير، مازال ما تقدرش تقول منير. اسمع، حتى تفرق كاع ان شاء الله باش تقدر. يا خويا ان شاء الله نتمنى لك الخير، والله غير تستاهل خويا. انا فرحت لك، ولا غير فرحت لك. انا كي سمعت واش les vidéos كاع لا فرحت لك. ان شاء الله، ان شاء الله. خلي اسمع فلافه لي راك تعرف. لا bien sûr، اسمع. وقتاش la fin؟ الله ما كيفاش والله؟ هاي حبسه عندي، بصح حبسه عندي يا خو، ما عنديش هذاك واش عيطوا له، واسمو هذا، compte bancaire هذاك ما عنديش، قالوا لي لازم ساهل. يكون. compte bancaire ساهل. ايه، قالوا لي زيد صبر سمانه ولا ما على باليش شحال باش. فيها خير، فيها خير يا ودي، ان شاء الله فيها خير وتفرى وتتهنى وتعاود تولي تخدم وانتيك. ان شاء الله. لا غير انتيك، لا كنت نشوف في ال live الوسمو كاع، ولا غير خفت نكذب عليك، خفت كش ما تتقلق، ولا قلت يا ربي ان شاء الله. ما تقلق. شوف منير، منير، انا شفت منير كي نكون نخرج هكذايا ونهضر نعرف بلي مانيش اني انتيك، راني فهمتني. هي لا غير نكذب هي عليك. العيان، هي العيانه كي تكتمها تشدها هكذايا والتما اللي انا نشوف في تخاف. ال live، اسمع، انا نشوف في ال live ونقول يا ربي ما يتقلقش، يا ربي كش ما يغلط ولا كش ما يعشي من بعد لا، نادم. لا. راك فاهمني يا mais الحمد لله، الحمد لله. على هذيك live. يعني بعد نجي live نولي ولا من بعد. فيديو؟ اسمع. live يا خويا. live. كان live، كان live. live live live، ايه live. live يا خويا، الحمد لله، الحمد لله. اسمع، كيف رات هكا الدنيا وما فيها. الحمد لله باينه. الدنيا وما فيها. المهم خوتي نروح، الحمد لله. حميد اش ما كاين بعث لي، انا عم بالي كاش عفسه جو، قالوا لي حميد حميد. لا جيب، ما كاش، ما نلعبوش. نضرب فيريه، نضرب فيريه، عندي واحد المخلوقه لازم نروح من الجهة اللي تاع خلاص، لا إيه. منير، دقيقة. عاود شكون عاود هذه؟ بعد- بعد- شكون هذه؟ دقيقة دقيقة، شكون هذه؟ تصرنيش. شكون هذه؟ لا راح آه، يدنا. الله صاحبي. تهلا يا اخو، تهلا حميد، صح اخويا. شكون هذه؟ يا اخو نلقاه مع رانيا نضربوا نشقفوا، على بالك نضربوا نشقفوا. وين راهي رانيا؟ وين راهي رانيا؟ هيا، وين راهي رانيا؟ وين راهي رانيا؟ قال ولا طاروا لي بها. الحمد لله. هاي لك، هاي لك، هاي رانيا، هاي. علاش تعملي في refuser؟ fusil fusil à pompe طاح. درت لك بعدا، كنت مشغول، كنت نحكي مع صاحبي. كنت تخون فيا؟ تخون فيك؟ لا تخون فيك. كيفاش رانيا؟ ça va شويه؟ ça va برشا. ça va برشا؟ علاش ça va برشا؟ خاطرني معاك. هذه عبك باللي هذه كي تقولها لي ما منهاش، على بالك هذه كي ما تقولها لي والله نقول لها علاش؟ نقول لها شوية شوية شويه. علاش؟ كيفاش علاش؟ علاش؟ ما كاش منها. علاش ما تصدقنيش؟ ما صدقكش، سبحان الله، لا ما. علاش ما تصدقنيش؟ جاوبني، ما يسالش. انا دوك نفهمك، انا قلبي ولا كي الحجر، فهمتي رانيا؟ ما نقدرش ندير البارح فيك الثقه. كبير، اليوم ولا كالحجر. لا لا كبير، لا، شوفي شوفي، نفهمك دوك نفهمك، قلبي كبير و كيما نقول لك حار، فهمتي؟ يابس، حجره، ما يهمناش، ما يهمناش، المهم. قالوا لي يقولوا يدور الكاميرا، اش فما؟ يدور الكاميرا؟ كيف يدور الكاميرا؟ ما فهمتش. ما نعرفش، قالوا لي يقولوا يدور الكاميرا. اش فما كي ندور الكاميرا؟ شكون هذا يهضر؟ شكون؟ عندك حاجة مخبيها عليا؟ شنو نخبي؟ انا نخبي؟ علاش نخبي عليك؟ ما نخبيش. انا كاين حاجة نقولها لك direct، ايه نقولها لك direct، على بالك. ما تخبيش عليا، صدوق معايا. ما خبيش عليك، الله ما خبي عليك، الله ما خبي عليك. عليا برشا déjà. اه. انت اروى حنين فريال. الشح، الحمد لله يا رب. بلانتا. ها، وشنو؟ ما طاحش charge، دالي عمره ما يحصل. وشنو؟ Appel هذه، appel appel، معليش معليش معليش. اوه الشح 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 الشح، اصبر. جاتني فريال اروى لينا. وش كاين؟ وش صرا؟ فريال اروى، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله شوفي رانيا، دوك نفهمك. اسمعيني مليح، اسمعيني bien يا اخي. كيما كنتيش انتي سييت نعمر ال vide هذاك اللي خليتيه وما قدرتش. ما نصدقكش. لا، ما صدقيني. خاطر كذبت عليا برشا. انا كذبت عليك برشا؟ Oui. يا عبدي والله الله يهديك، هذا شنو نقول لك، والله الله يهديك. معليش، الله يهديني. شكون الصامت الله يعيط لك هذا؟ بصح شكون؟ سي واحدة، شكون؟ أروى يا البنيت. هالك زعما يدير لي contre-attaque. يدير لي كاميرا رجعتها لي ها. هذه صاحبتي، صديقة صديقتي. صديقة صديقتك، d'accord، OK. اش ديروا الشات؟ تكلم فيا انا خاطر صديقتي قتلها باش نخرج وبعد قتلها ليه. اه OK، فهمت. وهيا صديقتي. شكون؟ سارة؟ ايه سارة، كيف سارة؟ ça va؟ الله عندك رانيا. اه. راكي عيانة شوية؟ عريانة. عيانة تعبانة. ليه؟ عطيلها التليفون، خليها، روحي رقدي، روحي رقدي راني. خلينا مع سارة، روحي رقدي انتي رانيا، روحي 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 رقدي. بلاستيك ما اسكتش. أنا فدلك، أنا فدلك، أنا فدلك، أنا فدلك. لا لا، تعرفي تفدلك. اخر فرصة. كيف سارة؟ OK رانيا، سارة ça va؟ ça va. هاي كمل احكي مع سارة. والله ça va، هاي والله هذه متحيبة. ça va شوية سارة انتيك؟ بيك على رانيا، شبيك على صاحبتي؟ وش بيها صاحبتك؟ هلا. هكا تقولها ارقد ولا شنو؟ لا، بنت لي تعبانة، قلت بالك تروح تريح شوي. تعبانة. اه. مانيش تعبانة. اه، ما كنتش انت تعبانة. تعبانة، انت ظهرلي فيك تعبانة. شنو؟ انا تعبان؟ انا مانيش تعبان. شوفي، كنت تعبان دوك شوية، صح، دوك شوية كنت باش تعبان. تعملها انا. لا، انا كنت تعبان دوك شوية، بصح كي جات سارة، اوه والله يا ما سارة خالك غير تعبت كي جات والله سارة. غير فطنتيني، عباك فطنت، والله غير فطنت انا بالك. شحال في عمرك يا سارة؟ شي همك؟ مالا تعرفها ضحكولو تمد على طوله. انا ما بغيتش نمد على طولي parce que قصير. شو، خليني نهضر معاها شوية راني. هاي تفضلي. 22 عمري. 22، إيه، صغير عليا انتيك الله على قد عمرك انت؟ انا في عمري 24 ان شاء الله. كبرت شويه، انا كبرت شويه. اش تضحك يا بني؟ علاش قلت لك؟ صغيرة عليك. قلت نكتة دوكا ساره ولا ما فهمتش؟ هكا صغير حتى انت. 24، إيه، كبير، انا شرفت شويه. كبير برشا. 24، ايه، 24 كبير، 24 وشنو؟ لا، كبير برشا، كيفاش تحكي مع واحد كبير انت؟ قولي لي عمو، قولي لي كذا. عمو رؤوف. انا عم بنوته ما كريتها يا à part ça البنات، ça va شوية؟ والله هذه مده وسنين، هذه مده وسنين لك. حمدي يا عم بوزينك. عارفك. شكون بعث لك هذه؟ شكون؟ خطيبي الجديد. اكيد، واسمه؟ معليش، واسمه؟ اسمه حمدي. حمدي، منك بصح يا اخو؟ والله حمدي، هذا حمدي بان داير نواظر ما يشوفش مليح. هو صح لابس نواظرة، ما يشوف معناه. شتي يا اخو. احشم على يدوم نفسك. شريكي ديرك. استحشم. استحشم، معليش، صح، قولي لي يا ما تكذبيش. نقول؟ شحال إيه. توحشتيني، بزاف ولا شويه؟ ليلي توا بطلت توحشك. اه. وسارة انت ما توحشتينيش ساره؟ اي نعم توحشتك. آه والله شتي كيف رانيا. خلاص حطي خلاص قلت لي يدنا، روحي يدنا. عيناني تخون فيها. شينا. رجال وزمان ما فيهمش امان والله. تخيلتكش هكا راهو. شوفي رانيا عباك والله رانيا. انا قالت لي خاني مع معاذ بعث لي بوسه. قالت لي خاني مع صديقتي ما صدقتهاش، قلت لها لا impossible. thank you. كليوباترا دير لي. اي نلعبوا جولة باش يربحني معاذ هاي. صح شوفي. معاذ ألقمو. صح تبعيني رانيا. كيفاش راكي رانيا؟ راكي لابسه البيجاما والله العظيم غير جدي عنده وحده هكا بيجاما كيما تاعك. رعوف. انا نقول في الحقيقة رانيا ما تزعفيش. لا ما تزعفيش، سمحي لي ما تزعفيش. لا نزعف، هاي تلملي عاد. خلاص هاي جاتك شابه، خلاص جاتك شابه. ربحوني شبيك ما شكرتش الداعم اللي دعمك رؤوف. شكون داعم اللي دعمني؟ شكون ما دعمني؟ كيف انا والداعم كيفاش يدعموني؟ شو اسمها يبعث لها في الطيارات. في الطيارة ما كريتها قبيلة، ريتها ولا ما ريتهاش؟ صح ليكي بصح حنسقسيكم خالي. تستاهل هذيك الطيارة، تستاهل طيارة. انت باك تستاهلي رانيا، تستاهلي هذوك الطوموبيلات الصغار هذوك اللي نجبدوهم يعاودوا يتماري وحدهم، تعرفيهم اللي فيهم خيط. تعرف انت ايش تستاهل؟ عندك اللي فضلك والله تستاهلي مطار complet، تستاهلي مطار. خلاص تستاهلي مطار. تعرف انت ايش تستاهل؟ تستاهلي مطار رانيا. تستاهل ايس كريم انت. تستاهل ايس كريم انت والله. ما نقول لك حاجة، اشتري الورده هذيك، الورده نقسمها ونمد لك نص، ونمد لك نص. ايه ايس كريم. مسقطك. رانيا راكم دايرين soirée pyjama. Soirée pyjama يا خو البنات يديروا soirée pyjama هذه كيفاش؟ يتلموا في 4 في 5 ويلبسوا كاع بيجاما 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 ويبداو يقطعوا في الرجال. يا خو شتي انا شتي واش دار هذيك الخطرة؟ يا يقطعوا فيك انت. يا يا راني في خطر الحاجة على بالك. جيجي يا خو جيجي. رحت فيها الحاج. رحت فيها والله غير رحت فيها. يا ورد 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 ورد. بأسمعني نربحك نحكمك تبلوكي البنات الكل. ورد ورد ورد. هذه ما شنو؟ ابوكش ندير مالا تبعي. لو كان تربحيني يعني. صح c'est vrai راح نبلوكي البنات الكل، بعد غير نقول لك c'est bon شتي بلوكيتهم، تقول لي اه ثم راجوتي صار تولي جديدة. واش رايك؟ ورد ورد. وانا نبلوكيك انت، اش قولك؟ وردتي وردتي. فورتنايت هاني داخل فورتنايت خاوتي. دقيقة. شو فورتنايت؟ وردة. فورتنايت لعبة فورتنايت. درت مابا. ما نعرف. واش تعرفي انت يا رانيا؟ واش تعرفي انت؟ انت غير تاع تيك توك. واش تعرفي؟ تقصد انت غير تاع تيك توك. انا نعرف هذيك نتاع بنت اختو. تعرفها القلادة، تعرفها. ريت العباد يحبوا يفتنوا ما بيناتنا. شفتي يا حياك. شفتي رانيا؟ العباد يفتنوا ما بيناتنا، ما يعرفوش كيفاش احنا مع بعضنا. ما يعرفوش القصة تاعنا رانيا، ما يعرفوش باللي ما يعرفوش باللي يعني العلاقة نتاعنا. نحكي لكم قصتهم. خذ لك القراءة يا خوت، احكي لنا روح. منها مرة رؤوف جاي لتونس، جاي معناها voyage. لحظة. شكون أنا؟ اي انت انا ما كاش من معناها هذه اسمع. اسمع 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 ما اسمع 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 تندري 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 تندري. مشت فيا انا مش فيك انت. نكمل نحكي. يا اخي القاهرة متشردة، ما عندهاش حتى فرنك وحالتها تكرم وتحب تاكل جيعانة. كي خي رؤوف هزها شري لها دبش وشري لها لبسة معنية وكل. بلا مزية الله يعرف بلا مزية. راني رانيا تخزر لي في خزرة تعطيني زوز كفوف دواخني. لحظة برك نحطكم في الميكرو باش نقول لها حاجة، لحظة برك. حمزة يعمل زوج. لحظة بركة، دقيقة بركة باش نقول لها حاجة. قولي لها قولي لها، لا غير قولي لها قولي لها. اسمع وش تقول خوتي، وش تقول؟ حمزة يعمل بوزينك. باهي رؤوف، الجولة هذه جولة أحكام باش نربحك برسمي، راك باش تبلوكي ثلاثة، مش البنات الكل، باش تبلوكي ثلاثة وأنا نقول لك عليهم شكون. تقولي لي عليهم شكون؟ أي أنا نقول لك عليهم شكون. سارة رانيا دخلتي تليفون في يدك ولا؟ ايوا خلاص خلاص. OK يلا رب double double double، أي حاجة في double خلينا نحكمو باش يبلوكي ثلاثة وأنتم ما تعرفوهم. ثلاثة وأنتم ما تعرفوهم، ثلاثة وأنتم ما تعرفوهم. ولا تكتب في اسمك، تكتب رانيا وتكتب my wife وتحط خاتم وقلب وزمارة. ياك مش زمارة. وش نحط؟ بوزينك حمزة. فهمت. لا مليح باهي ولا كبسو كبسو؟ لا باهي ولا فيهم خلاص OK باهي باهي. عندك les ongles بصح شابين. عندك les ongles واعرين عجبوني، هادو French ياك؟ حمزة بوزينك. حمزة علاش مش في ال double؟ اي French. الله غير French كيما نحبهم يا اخو سبحان الله. وين عرفتي بلي نحب French؟ حمزة يا بوزينك خاطر déjà عملتهم على خاطرك. ليه ما عملتهمش على خاطرك؟ ورد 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 ورد. ما عملتيهمش على خاطري؟ لا. OK شفاي عليها برك. وش ورد ورد؟ شفاي عليها. ومليها تاني French رانيا. شنو؟ اليد الاخرى تاني French كيف كيف؟ اليد الاخرى ناقص صباع فيها. ورد. OK ورد. صح. شبيك تضحك؟ معليش نضحك، انا انسان بشوش، انا انسان نحب الضحك، نحب المزرعة، نحب ندير هكذا. انسان بشوش، لا انسان بشوش. يا رؤوف. حتى طب نقولها هذه جديدة. قلي هذه جديدة زكريا. 88 نسأل في رانيا على ال followers اللي عملتها. وانتي سارة ما ديريش live تيك توك سارة؟ ديري تاخذي. شجعني ادخل. لا نشجعك. نشجعك انا الاول نشجعك. شوفي تدخلي في تيك توك. تطلع معايا يا بوزينك. تطلع معك بعد لك 4 طيارات تسالي لي 4 طيارات. مليحة. حمزة يا بوزينك والله thank you. عم يديروا لي ال compte. يا بوزينك يا حمزة. قداش مازالك رانيا على 90,000؟ 2000. وصلوها 2000. هذاك هو، هذاك هو. لا يا رانيا. رؤوف. قل لي. شيء مانيش حابب نعبر على عن قولي له رؤوف شنو كفيت؟ كفيت اش معناها؟ يعني كي زعما ناكل كفته بزاف. شو علاش قولوا قولي له رؤوف الكفيت؟ parce que ناكل بزاف حمزة كفته، سكتي ناكل حاجة بزاف تلقيه في اللحم. الجاليري. فهمتي؟ انا ندير sport، فهمتي؟ نعمل sport، شوفي ال biceps. نعمل sport، كي نعمل sport ناكل بزاف اللحم، فهمتي؟ Okay فهمتك. هذا معك. عيب، الله لا يربحكم. تعرف 1000 message برسمي عيب. عيب. وشنو هيك؟ برسمي يا عيب. ودي يا ودي، l'équipe، الله اقسم بالله مش تقرا يا مش ما على باليش، انا نسيت، هما قالوا لي دوكا l'équipe، والله احشموا على روحتيكم يا اخو، احشموا على روحتيكم l'équipe. انا لغة هي اقسم بالله ما انا على بالي نايا بالحروف الابدجيه، يحشموا خاوتنا والله شيء يا اخو. رؤوف حسيتك بحس البنات اللي كنت تلعب معاهم، تحب نخليك؟ وقع. لا مش اني رايح كاع، اني رايح كاع parce que عندي شغل. باش تسكر تيك توك؟ حنسكر تيك توك يا دوك شوية، بعد 5 دقائق نسكر تيك توك. تحب تمشي تعمل دورة؟ نعمل دوره ومن بعد نروح، ما نعملش دوره، نهضر معاهم ونروح ونغلق ال live. اي يا برا برا، انا هي مانيش عبد اللي طالعه معاك ونحكي معاك. خلاص نحبك. يرحم والديك. رجلي قلت لها يبيع باش ما سكرت. ساره من بعدها bye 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 bye، bisous bisous ساره، روحي انت، روحي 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 انت. bisous. روحي. روح روح. يا بالله اصبر. قال لك حكيمي حكيمي جول. السلام عليكم، انا نهضر على واحد الموضوع. جايحين انتوما، اقسم بالله غير جايحين يا احشموا خاوتي، احشموا. اسمع هذيك صار عنديك، ها انتيك الحال، لا غير انتيك بصح ما شي في الله. لا لا يا اصبر تشات، هذاك هو ياك، هذاك هو تشات، هذاك هو تشات ياك. سبحان الله خوتي، ولات انتيك رانيا ولا بالك كي رانا في اوت. تيزون السلام عليكم، ça va خاوتي؟ bien antique؟ لا الحمد لله. ولات انتيك رانيا يا اخو، ولا شغل ولات زلة على اللي كانت يا اخو والله. ها ماش دايرة maquillage، bon دايرة فلتر، فاهم؟ c'est sûr دايرة فلتر، ماش دايرة ماكياج بصح يا اخو، بس كان نهار تلاقي نهار تلاقيت بيها يا اخو كانت بلا maquillage، antique لا انتيك فرارة انتيك. المهم يا اخو دير live في اليوتيوب، كيف ندير live في اليوتيوب يا اخو؟ live طبخ في يوتيوب، واش عندي في اليوتيوب يا اخو؟ ساعة شابة العزيز حبيبي، حفظك فرار حفظك صح. هذاك هو اللي ما نضرب طله خفيفة في تيك توك. وين فار خاوتي؟ كي تقولوا لي فار، كي تقولوا لي فار، حنبوجي حنبوجي اليو حنبوجي يا خاوتي. كي نقول لكم راني جاي نضرب، اصبر شو شكون جا؟ راهي مدوبليه اللي فات. لا انتيك قريت والله غير. اسمع خوتي، هنا فوق، هنا فوق، هنا فوق خوتي، نطلع معاه ونروح نروح ديرة، نروح ديرة. نروح ديرة. هنا. لا لا، نروح نروح، لا لا، نروح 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 نروح. ايوا واش راهي زلة؟ قدرتش خاوتي، الله ما قدرت يا اخي، تقندلت. ها خو عندك، لا عندك، لا يا قريت قريت قريت، هذاك هو نجي يا بصح عليك يا اخو، والله ما قدرت، اسمح لي. اوكي بحر ضيوف ولا ناس وكل، نبدا نحب نوصل لهم معلومة ما نجمش، ما يفهمني حد. انا نفسي روحوا الكيك خاوتي، روحوا الكيك تشوفوا كلش يا اخو. بتكلمش. انا نفسي حد يفهمني وانا بتكلم، يا عمي افهمني وانا بتكلم بقى. يا اخو مش لازم يعني تفهمني. شريكي بهاد البوندانه كيف هذه بوندانه تاع كوزينه ولا تفتل في الطعام؟ والله العظيم فراغ. قرصانه oui، اليوم طالعه قرصانه بتنكره. هل شاهدتم ذئبا في البراري؟ يا اخو تاع تفتل الطعام بهاد الحطه الحاج. وعليك شنو هذا؟ اقسم بالله خو تاع تفتل الطعام دير. طلعت مع هاي، طلعت مع حيك يا فريال، حيك على الصدام، على الصدام يا فريال، ما نجم احكم عليك انا لما نشوف وحده قود. راح يا اخو راح، ليك شو يهضر معاها. احكم هاي، احكمك عادي. ليه بألعب اقبل الجولة، نلعبوا رباعي. راهي الدنيا عندك تعال. حرام علي، حرام علي لو احكم عليك. انت عندك مستوى توا تمشي له، فاهم؟ على الله، الله راهي تمشي له يا اخو. يعني لازم رباعي. عندك اثنين، جيبينا اثنين، جيبينا اثنين من الخليج، من قطر، من السعودية، من الكويت، الامارات. الله راهي تمشي له. انا نعرف هذوما الكل. العب رباعي على روحي. يا رجلي يا رجلي، الله في روحك. كما يقولوا افتحي الطاقة. معليش يا اخو، l'équipe نتلاقاو في كيك، راك فاهم؟ والله parce que نذليت شوية، والله غير نذليت يا اخو. تهلاو في الرمانه تاعكم، فاهم؟ راني في كيك، ارواحوا الكيك خاوتي. كاينه حاجة شابه بزاف اليوم، اليوم spécial، فاهم؟ اليوم ماشي كل يوم، اليوم ماشي كل يوم خاوتي. كاينه حاجة بزاف واعرة في كيك، نتلاقاو في كيك خاوتي. اللي راهو في la bio تاعي، كي تدخلوا compte تاعي تيك توك كنت تلقاو lien في ال bio. نتلاقاو في كيك خاوتي، let's go. اليوم ماشي كل يوم، غير اليوم، فاهم؟ اليوم كاينه حاجة واعرة.